بدل ما يساعدوني الشرطة بالمخفر قاموا. نحن هلا بمنطقة أبا، وهون حتى الشرطة بدها رضاته لبابا. شو؟ يعني؟ يعني ما حدا بيقدر يأذي جماعة بابا بهي المنطقة. يعني أنا هلا صرت بورطة عويصة؟ من هون؟ ايه. يعني أنا ممكن موت هون ببساطة؟ ايه. شو هالحكي هاد؟ أنت لا تقولي لواحد عم ينازع إنه رح يموت، قولي له إنه ما في عليك شيء حتى لو هذا كذب. ماشي. بسيطة. تحسنت؟ تحسنت؟ يعني أنا لإمتى رح أعيش فكرك؟ أنا ماني عرفان ليش مديت لك إيدي. أنت سقطتني؟ أنا كنت هربانة منهم، أنت ليش سقطتهم؟ هي أنا لو بعرف إنهم مجرمين ما كنت ساعدتهم بالمرة، تورطت بسببك أنت، لما ظهرتي بحياتي صارت جحيم. شو؟ مصيبة. وأنا كمان. ماشي. إيه؟ ليش قربتي؟ إيه؟ أنت اللي إجيت لحدي. نسيلي هلا مين اللي إجا يا مينا وفوتي دغري بالموضوع. إذا في شي طريقة تطلعنا من هالورطة احكي رجاءً. رجاءً. إيه في. قولي احكي. بس لازم تنفذ كلامي مثل ما بحكي لك تماما. يعني كأني عرفان شو عم بعمل. موافق، احكي شو بنعمل؟ نحن لما نوصل الدقيقة لعند بابا، أنا كل ما تطلقت فيه ماشي. أنت بتهز لي راسك. ماشي. شلون؟ أشر. أشر بشو مينا؟ براسك. ماشي، بهز براسي أكيد رح هزه، رح أشر وهز. اختي ملكة جابت سمكة طلعت حسكة. اختي ملكة أنا منيح، لا تاكلي همي، أنا كتير منيح منيح. رح نركب قطار تشناي السريع. ஏய் சின்னா, நம்ம ஊர் வந்துச்சுடா, வா. شو عم تعمل؟ வாங்க போலாம். حبيبي شو عم تعمل؟ مينا ليش سحب مسكة الطوارئ؟ لأنه القطار وصل قد على هيك سحبة. لا تقلق، هيك دائما العادة. عادة؟ يعني نحن منوقف القطار ايمت ما بدنا. يلا يلا.